السلام عليكم. نشوفوا بعد هاد الشي واش خدام. اوكي، دونك نبداو على بركة الله. غادي نهضروا على بيتون. بيتون سي ان لونغاج دو بروغراماسيون. سي ان لونغاج دو بروغراماسيون. لو سامبول ديالو هو هكا. بيتون شنو كتعني؟ بيتون كتعني هو داك الثعبان الغير السام، هو هذا. يعني بيتون كتعريف ديالها شنو كتعني؟ كتعني هاد الثعبان هذا، ومن هنا تانسبيرا وخرجوا داك اللونغاج دو بروغراماسيون. آه، هادي هذاك لو كلاسمون ديالو في 2019 كان هو لو كاتريام. وهنا الا لاحظتوا كاين واحد الفليش بالخضر، يعني راه طالع، يعني راه طالع في الكلاسمون. وهنايا غنجيو ل 2020، هادي في 2019. في 2019 يعني طالع، يعني هنا في هاد لابارتي هادي. شنو كاين عندنا هنا؟ كان هو الكاتريام، يعني في جونفي. يعني ديما من جونفي كي من جوان شنو. دونك هادي جونفي في 2018. 2018 وي، هذا جونفي 2018 كان هو لو كاتريام. اوكي، في 2017 كان هو لو سانكيام. ها هي اللي لاحظتوا هنايا، انا نزوميها شويه باش تبان لكم. هي هادي. هي هادي. دونك جونفي في 2018 كان هو لو كاتريام. في 2017 قبل عام كان هو لو سانكيام. وهانتوما كتشوفوا هنا الفليش ديال سميتو، ديال شونجمون، يعني الكلاسمون كيتبدل، يعني طالع داك الفليش راه طالع. في 2019 كان هو لو تخوازيام. يعني جوان في 2019 كان هو لو تخوازيام. 2020 هو لو تخوازيام ديما مغاردي ميو نيفو. نشوفو في 2020 هانتوما لاحظتو ولا هو الدوزيام. يعني باش تعرفوا لا بويسونس ديالو، يعني لونغاج بروغراماسيون يعني بشكل واعر. يعني اي واحد خصو يتعلم ليه صراحه. اوكي، دونك هذا هو الكلاسمون. هضرنا على الكلاسمون. نهضروا على لي سوسيتي اللي تيخدموا به. لا بليبار ديال لي سوسيتي اللي تيخدموا به كاين جوجل، كاين دروب بوكس، كاين انستغرام، كاين ياهو مابس، كاين يوتيوب. وما ادراك ما هاد لي سوسيتي العمالقه اللي كاينين دابا حاليا. يوتيوب كتخدم به، كاين شي حوايج في يوتيوب كيخدموا به. انستغرام مصايب به، دروب بوكس مصايب به، جوجل مصايبه به، هي ياهو مابس. دونك غير هادو كاينين حوايج اخرين، كاينين دي سوسيتي حتى اخرين حتى هما مبازين عليه ومصايبين به لي برودوي ديالهم. دونك هادو اللي معروفين. ندوزو لو فونداتور ديال بيتون. هو هذا اللي باين في هاد الصوره هادي. هو هاد خونا هذا. دونك سميتو غيدو فان روسون. هو لو كرياتور ديال بيتون. لا دات ديال الكرياسيون ديال بيتون هو في 1991. واللونغاج ديال البروغراماسيون بازي على لونغاج سي. دونك هنايا تقريبا لي لونغاج دو بروغراماسيون كاملين بازين على لونغاج سي. دونك نكملو. مازال ما ساليناش لابارتي الاولانيه، ديزولي كان تقطع ليا الصوت. دونك لي كاركتيرستيك ديال بيتون. شفنا لي سوسيتي اللي خدامين به، يعني باش تعرفوا القيمه ديال هذا اللونغاج هذا. هضرنا على الفونداتور ديالو، هو هولندي، الاصل ديالو هولندي. شفنا لا دات دو كرياسيون ديالو، باش مصايب هذا اللونغاج مبازي على لونغاج سي. ولا لا بليبار ديال لي لونغاج بروغراماسيون بازين على لونغاج سي. لي كاركتيرستيك ديال البيتون. شوفوا لي كاركتيرستيك ديال البيتون. يعني فاسيل ا ابروندر مي تري فور اوسي. يعني هو ساهل باش تخدمو، ولكن ماشي غير ساهل زعما راه، يعني ماشي فور سميتو في الخدمه ديالو. ساهل تخدم به، وفي نفس الوقت تري فور لا بوسيبيليتي او بيان يمكن لينا يعني نصايبو به لي جو.
نصايبوا به دي جو، نصايبوا به دي ديسكتوب، سميتو لي زابليكاسيون ديسكتوب، لي زابليكاسيون موبيل، اي يمكن لينا نصايبوا به لي سيت ويب. دونك هو ملتي اوتيليزاسيون، تصايب به دي جو، تصايب به لي سيت ويب، تصايب به لي زابليكاسيون ديسكتوب اي لي زابليكاسيون موبيل. اوكي، هضرنا على جوجل، هضرنا على دروب بوكس، هضرنا على انستغرام. كاينه واحد لا سوسيتي راه معروفه كاع كلشي كيعرفها، سميتها ناسا. دونك هاد الناسا هادي وما ادراك ما الناسا، كتخدم ولا كتستعمل بيتون في الخدمه ديالها. دونك ماشي ساهل. هاد اللونغاج بروغراماسيون بيتون سي ان لونغاج دو بروغراماسيون اورينتي اوبجي، بي او او. كنهضروا على لورينتي اوبجي، كنهضروا على لي كلاس، كنهضروا على لي زوبجي اكسيتيرا. هادشي غنشوفو في لابارتي افونسي. سي ان لونغاج ملتي بلاتفورم. ملتي بلاتفورم سا فيدير كو يمكن لك تخدمو في ويندوز، في الماك او اس، في لينكس اكسيتيرا. انا حاليا نخدمو في انستالي عندي سميتو في الويندوز. سي ان لونغاج اوبن سورس، ليبر اي اوبن سورس، يمكن لك تموديفي في الكود سورس. صافي، هادو هما الحوايج المهمين في لي كاركتيرستيك ديال بيتون. نمشيو نشوفو السيت اوفيسيال، لو سيت اوفيسيال. وهذا هو السيت اوفيسيال، السيت اوفيسيال www.python.org، www.python.org. اوكي، هو هذا. ملي كتدخل كتلقاه بحال هكا، كتمشي الا بغيتي تيليشارجي اللوجيسيال باش تخدم، كتمشي لهاد داونلود، كتلقى السورس كود، كتلقى هو هذا داونلود فور ويندوز. اوكي، هنايا كاين هادو ديال الماك او اس، حنا خليناها في الويندوز، حنا خدامين في ويندوز. لا فيرسيون اللي كاينه، اخر فيرسيون كاينه ديال بيتون هي 3.8.3. انا عندي ديجا خدام لا فيرسيون يمكن قديمه شويه، 3.8.0. هذه هي لا فيرسيون اللي خدام بها انايا. دونك يمكن لك تيليشارجي كتمشي هنايا، كتهبط لهاد ويندوز. ان فوا كتسيليكسيوني كتجي لهنا الداونلود، كيبان لك بحال هكا، كتكليك عليه كيتيليشارج. هو هذا انا ديجا عندي انستالي بلا ما انستاليه مره اخرى. كاين واحد الحاجه الدوكيومونطاسيون، ندير كانسل بلا ما انستاليه، راه ساهل في الانستالاسيون، كتكمل بحال هكا كاستمايز انستاليشن وكتكمل في الانستالاسيون. هنايا الدوكيومونطاسيون، يعني اي حاجه بغيتيها في الدوكيومونطاسيون، لي ريسورس، اي حاجه. يعني اي واحد كيتعلم واحد اللونغاج، كيمشي للكود سورس ديال السيت اوفيسيال ديالو، كتلقى الدوكيومونطاسيون من تما كتعلم. هادشي اللي كاين، هذا هو سميتو، هذا هو السيت اوفيسيال. كاين واحد الحاجه اخرى في بيتون، هو كتخدم ديك اللعبه سميتها كومبليت. اوتو كومبليت يعني ان كتكتب مثلا واحد الكلمه واللونغاج هو تيكملها لك من عنده. بحال دابا برانش، انا بلا ما نكتبها كندير بي ار اي، وكندير كونترول اسباس كيطلع لي داكشي اللي باغي نكتب انا. دونك برانش هنايا يعني هو تيكمل اوتو كومبليت. ولكن انا ما كنصحش بهاد اوتو كومبليت، علاش؟ كتعلم العجز، كتعلمك انك ما تكتسبش كلمات باللونجلي جداد. دونك سي ميو انك تكتب براسك، كتولي بروفيسيونيل مع المده، مع الوقت. ملي كتعمر الفوكابيلير ديالك باللونجلي، كتكون تعلمتي كيفاش كيتكتبوا لي مو ديال سميتو الكلمات ديال البيتون. ابخي كتولي بروفيسيونيل، كتبقى تعتمد على الاوتو كومبليت. ولكن بحال ديك ديبيتون سي ميو انك تعتمد على الكتابه راسك، ما تعتمدش على الاوتو كومبليت. اوكي، دونك شفنا الانستالاسيون كيفاش كيتانستالا. يعني كتيليشارجيه من السيت اوفيسيال، كتانستاليه. شفنا لي كاركتيرستيك ديال بيتون، لي كاركتيرستيك فين كتستعملوا، لي كاركتيرستيك ديالو. شفنا لي سوسيتي اللي كيتستعملوهم، شفنا شكون الفونداتور ديالو. اوكي، لا سيونس ولا بيان لا فيديو، لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا
نشوفوا حاجة أخرى. نتلاقى إن شاء الله، إن شاء الله في روسكم.